والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وعدت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وليس الحفل الكريم وإخواني الأحبة، في هذه المناسبة الساعدة المباركة الميمونة حديثي معكم اليوم البعثة المحمدية. إخواني في الله، كما أنتم تعرفون معرفة تامة وأنتم على علم جم وافر شامل على العلوم القرآنية والأحاديث النبوية والتاريخ الإسلام، أن العرب والأقوام السالفة المنسلمة الماضية كانت في القرن السادس المسيحي في جهالة الجهلاء والحماقة الحمقاء والضلالة العمياء الساعدة والكفر البواحي والاستبداد الخلقي والتدمير العالمي، فكانت الدماء مباحة والملك عزوزا والأمة شفاعا، وكانت الأرض والكرة الأرضية كلها موحشة مظلمة من أهل الإسلام والإيمان، وكانت الآفاق والجنود السماوية ممثلة من عبادة الأصنام والأوثان، وكان الناس في ذلك اليوم عاكفين متمسكين راسخين على أصنام وأوثان لهم منحوتة ومنحورة ومقبورة ومنصوبة، وكان الأحبار والرهبان والزعماء والأحزاب السياسية وأرباب من دون الله تقرب لهم القرابين وينصب لهم الجبين. إخواني الأحبة، في هذه الحالة اقتلع رسول الله صلى الله عليه وسلم جزر الجاهلين وجراثيمها وحسن مادتها وسد كل نافذة من نوافذها، فقال: ليس منا من دعا إلى عصبية، وليس منا من قاتل على عصبية، وليس منا من مات على عصبية. وبرسالته أصبحت الطبقات والأجناس في بعثة المحمدية والمستمع الإسلام في بعثة المحمدية. إن رسالة النبوية الخالصة هي الدعوة إلى الله ورسوله، الخروج من ضيق الدنيا إلى سعتها، الخروج من عبادة الأصنام إلى عبادة الله، والخروج من ضيق الدنيا إلى سعتها، والخروج منها في هذا العصر من كل عصر، فقد اتضحت الجاهلية وبدا سوءاتها واستثمرها، وهذا طول الانقلاب إلى قيادة الجاهلية إلى قيادة الإسلام. لو